إذا رح تبلش قريبا شغل جديد بمكان مع ألمان، فرح أعطيك نصائح ونقاط بدققوا عليها الألمان كتير بأول يوم بالشغل. خليك معي. أول نصيحة، تروك هاد. لو كان مسموح استخدام الجوال بالشغل، فأول يوم لا تستخدم جوالك قدام حدا نهائيا، اعتبره كأنه انسرق منك، لأنه الألمان بيقولوا لك du musst Interesse zeigen، يعني لازم تفرجي انك انت مهتم بالشغل اللي انت فيه ومو عم تلتهى بالموبايل كل شوي. تاني نقطة، لا تحكي كتير عن حالك وتحكي قصة حياتك. لو اجى حدا وسألك عن حياتك الخاصة، فجاوب بطريقة كتير مختصرة وحاول تطلع من هذا الحوار وتدخل بحوارات إلها علاقة بالشغل. ثالث نقطة كتير مهمة، لا تحكي مع الكل بصيغة ال du لمجرد انه واحد قال لك انه نحن كلياتنا هون بالشغل بنحكي مع بعض بصيغة ال du، وانما احكي بصيغة ال Sie مع اي شخص بتصادفه لأول مرة لحد ما هو يقول لك wir können uns duzen او du kannst du sagen. رابع نقطة، إذا عندك أفكار وأساليب لتحسين الشغل وأنت جديد لسه، فاحتفظ فيها ولا تحكيها مباشرة، وإنما استنى لحتى يجي رئيس العمل لعندك ويعطيك أول انطباع أو feedback عن شغلك، ساعتها فيك تحكي كل شيء عندك.